تمنيهم زحلة فرحي حدا تشالنج تواهي من الأيروبيت السرحة بتقال أنظر حزي 5 أبالات نفس محور نحلاتها سمارت سلكيك وهذا كاي يقول حدا قال تأتي لي نيرنا تا تشالنج أتشي بيقبر كوان مخنياتو هذا تشالنج زي حقزوني لفيديو صريح نيرا معنى حقزوني سبيلا أفتو محور ببع علي توصلوا حدا 4-5 تقونوا أبالات رئتي نيرا سلازي بتي تشالنج أتشي سلازي يقبر كوان من تتوهابن النقر يلن مالتي سلازي كالا يعدل تواهي مني أو زحلة فقدام كالا يعدل تواهي من اليوم أزور حزي المحاسة ورحي 5 أبالات نفس محور الحر جاين جيركا ذا سمارت سلكي الله يعطيني هذا اللي حيعزل حدا قال تأتي لين ينا أبدي سوا لكم حجي هذه سما توقع بنيرو زحلة حزي ولا بنا بفايدة مزجوا 5 كأن تغير له حق مالتي كاري تغير حق ثانيو هاي لا أحد أريخ 5 مليون يورو حزي شو 5 تخوين له كل ما قطبا كم دولار خوينو مالتي كل ما قطبا 25% 30% 4% 5% كل ما قطبا له يوم خالي استغير حق قرب حزي كافتم مصحفكم تلوت حق ثاني يوم مثلكم حدث هاي احد عليك 5 انا 7 كفيل له كالاي تولد ك 14% 10 تحت له تمخفل جزء تطلع على 9 عامه 6 واحد يو 7.5 مليون قرشي او 9 عامه 6 واحد نخفله مالتي يل 7.5 قرشي نملكح اكل تورحي ترحني مركب 5% كل ما قطبا نقمت أب 24 مركب أو 10% قد نقطة أنا قمت أب 26 مركب دما 3% قد نقطة أنا قمت مالتي أو زي غلط غير نقدر ثاني تنا قمت 3% تكون 4% اسكاب 5% قد نقطة قد حزي مستتلك حلا يحاويسو ولا نخفل الليرة حزقن أنا عملت 5% تقنيسي ولا حساب مالتي فلذي حدا تلوت أنا أوزينيو قال أنا ماكينة موديل كاف تشحن جميريو تحجاز هون قال بتمثل دقنا كاف 5 شيء كاف 3% نبره ولد مع 10% تحت لله مالتي بدموز خليك حتى لي كاف 300 شيء دموزتنيا بممسا واحد دموزتنيا بممسا ناي حدا لولد كنا خاطر عليهم مالتي قال نحب نحتاج نبرنا ناي تلفلف زبار وحسناني أفتح محور توصلكم أفتح محور أولاد كوينكم حدا أول متخالي واحد كونه يخلي مالتي أفتح محور بزلوا قطعة قدمت قطعة كأمت اللي يخلي وينما واحد كونه يخلي مالتي يخليه مالتي كاري عندنا سواء سويتنا أفتح محور أولاد تقينهم سواء بتلاقيه تسويتي تلقى حنيرة هنا الحجاوي حدا تقينهم كم حدا سوي بزوج نيرة بحزقن نناي وعلم واحد سمس يوم نايل حدا قلت كرهو كم زخلو حدا تغير نجار اليوم أنا جاك طالع إذا تحت شوعة حسد على لاقو بعي خكايديو زي أفتح على لاقو بعي خصدق مهانو يوم أولا تحتو بنا أولا تحتو مثلا من جوار سمح عشان نجار سمر زيك صدق يوزي ملء تفايد لنا مالتي فلذي شو 10.5 مليون قرشي أو 9 عام تخفان ب10% تولد مالت بتعمي نزل رحسه بتعمي صبوا عدلينا أفتح محور أولاد خويكم بمئتاو عارفهم كل وجود لكم زين مخري يذكركم ذلهم كاري نفس محور زين مئتاو يوم مزجري شحال شيء أنا حدا أكثر واقع 500 يو حتى أدخل